يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب الصحاري والقفار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الإعلان والإسرار، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لحق بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا تحصي العباد نعمه، يا من لا تبلغ الخلائق شكره، يا لا يا من لا تدرك الأفهام جلاله، يا من لا تنال الأوهام كنها، يا من العظمة والكبرياء رداه، يا من لا ترد العباد قضاه، يا من لا ملك إلا سبحانك يا لا إله إلا الغفور. يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة والمأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من له العرش والثرى، يا من له السماوات العلى، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو ويا غفور، يا صبور سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار، يا من في السماء عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفه، يا من
كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله. يا حبيبا من لا حبيب له، يا طبيبا من لا طبيب له، يا مجيبا من لا مجيب له، يا شفيقا من لا شفيق له، يا رفيقا من لا رفيق له، يا مغيثا من لا مغيث له، يا دليلا من لا دليل له، يا أنيسا من لا أنيس له، يا راحما من لا راحم له، يا صاحبا من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا كافيا من استكفى، يا هاديا من استهدى، يا كاليا من استكلى، يا راعيا من استرعى، يا شافيا من استشفى، يا قاضيا من استقضى، يا مغنيا من استغنى، يا موفيا من استوفى، يا مقويا من استقوى، يا وليا من استولى. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الظل والحرور، يا من سخر والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في المال، يا من يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا أنت، يا من يعلم مراد المريد، يا من يعلم يا من يسمع أنين الواهدين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل
عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين، سبحانك يا جعل الجبال أوتادا، يا من
جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النور النوم سواتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا حيان قبل كل حي، يا حيان بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. خلصنا من النار يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يراد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيع يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا ظهر اللاجين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالوحيد.
المهتدي. سبحانك يا لا إله إلا اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا يا معز يا مذل يا مبدئ يا معين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا من هو أحد بلا ضد يا من هو سبحانك يا لا إله إلا يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا.